عامل هيك يريحك؟ مين؟ ما عم لاقي اللي يريحني. ما هلا عم بدور لك لاقي. على واحد. ما عم تلاقي. هلا الخيال، هلا الخيال خليه يركبك. جبت هلا واحد كلب مشرد. كلب؟ ونام. جبتي كلب لعندك كنت تكتب منه؟ انا نكته، طلع بينتك. بلا منيكة. اه. طلع ينتيك؟ ايه. يا حول الله. قال لي حلا بدي صارحك شغله، زبي ما بيقوم، نيكيني انتي. وصايرة معك كتير يعني زبك زبه ما بيقوم؟ ايه. العمى. شو اعمل يا عيسى طيب؟ شو بدك تعملي؟ شو بدك ما تعملي؟ ضل، ما ضل فحول بالدنيا، ما ضل. في فحول هيون هون، هلا ناطرينك ليشوفك على خيال. بتاع جولة. ما جابوا لك سكر. طيب شو بدنا نسوي؟ هيا منتظرين. الا يجي واحد على محليبه، الا يجي واحد يفتح لنا شو اسمه. لك وين ما جابت سكور؟ وين بدي شلحها؟ تشلح بالزلط يعني، شوف لك شي رقاصة ترقص لك بالزلط. ما عارف إذا بتروح على الرقاصة على المحل بده يدفعوا لها مصاري. يعني شوف لك شي رقاصة بترقص بالزلط. عادي أنا برقص له. أنت بالزلط؟ ايه، في واحد كويتي هيك كان على طول بدلعني. والله بتصدق إنه أنت بتعرفي ترقصي يا حلا. قال لي ارقصي على طول. بطلت رقص يعني؟ ايه. بتصدق ليك لك شغله صغيره يا حلا، اليوم اليوم نهار كآبه، يعني العالم كلها مكتئبه. ليش؟ العالم مكتئبه انه حاسه دوخانه، انه هو ما كان مكتئب، العالم ما في نياك اليوم، كل كساس مقفل كساس اليوم. سأليني انا ابو النسوان وعندي 60 مليون وحده، عملت حالي اليوم وطاوه وطاوه. عيسى وطاوه لجيب ظهري، ولا كس عم تقبل، لك حتى عملت وطاوه ولا كس عم تقبل. طب ليكو مفتوح؟ ايه؟ مفتوح ليكو. لك عملت وطاوه. ليكو ها مفتوح عيسى. يلا الشباب شدوا شدوا تكبيس. كبسونا امانه منكم، كبسونا كبسونا حتى نوصل، ما عم يكبسوا، كبسونا تكبس قوي. فاليوم عملنا وطاوه كرمال الكساس. شو ما نسوي؟ عاملين اضراب يعني؟ لك عاملين اضراب خرا، مأضربين العالم. كل البنات جايتهم الدورة يعني؟ لك ما بعرف، ما حدا بده ينتك، ما حدا بده ينتك اليوم، لك وحدة ما حدا بدها تنتك، ولا وحدة بدها تنتك. امبارح كان عندنا كسان، كان عندي وحدة امبارح بالليل ارجيك عليها. هات. امبارح بالليل اجت لعندي. شفت اللي عندك بالانستغرام شي مرتب والله. طلعي. Wow. هذه امبارح بالليل اجت لعندي وحدة. Wow. نزل لي تيزا. جبتها امبارح بالليل، هذه بعد الشقرة. والله عندي في كسيس، في كسيس قد ما بدك يا حلا، في كسيس. كسيس منتشرة. 25 وحدة. يلا الشباب، تحممتي؟ بتحمم من أسد، الحمام من أسد. إذا نزل لك أسد بتتحممي؟ إيه، أو أنت بينزل لك أسد. بتحمم أنا؟ لا، يعني بتحمم أنا بالحالتين. طيب خلص، إذا نزل لي أسد حتتحمم. كبسونا أمانة حتى نشوف. صح؟ يا جماعة double double double. خلينا نكسرها، خلينا نكسرها. كبسونا ما يقف التكباس، ما يقف التكباس. يا خيي كله بدها العالم بدها تنبسط، بدك تنبسط هي موجودة. عيسى شوفي شو بك؟ قلب الدوش وبعدين قلب كمان الشامبو. هيج عليك ايه؟ ما بعرف والله. شدوا على القفاز، قفاز شو الكهرباء هذا؟ كهرباء كهرباء شو كهرباء؟ شدوا على الكهرباء يا جماعة، كهرباء حتى نشوف خيالها لحالها. كم واحد عندك علي في حالها؟ شفتوا الشباب كيف هذا؟ قفاز هيدي؟ هلا يعني قفاز شو بيعمل قفاز دخلك؟ الهدية ب5. الهدية ب5 لقف على الهدية الهدية ب5؟ يعني الحوط ب5. على القفاز حيروح القفاز. ما راح القفاز. هي عامر حسون والله thank you على الاشتراك. لا جبنا قفاز كفكزني. صار عندنا بواسير من على القفاز. يا خيي انا بس بد نفسي اشوفها بالخيالة، بدناش تقوم توقفنا. يا خيي انا لاك ايري بالدنيا كلها، انا بس بدي اشوف خيالها كيف بزازها تلعب ببزازها هي على الخيال. خليها تلعب ببزازها على الخيال. بتلعبي ببزازك يا حلا. Score من 10000. بتلعبي ببزازك على خيال. من 10000. 10000. طيب هلا بتشوف كيف حتنزل 10000. يلا الشباب بدنا 10000. اي واحد فيكم حابب بالمحايب كلها عني. كبسها صرصور، كبسونا كنا ما يوقف التكباس، امانه منكم. شفتوا كيف نزل الدوش لحاله والشامبو.